مرني معلم. شو هاد؟ شو هاد؟ ليش الغلة ناقصة؟ وأنا شو خصني؟ شو خصك؟ ليش مو أنت اللي بتحاسب العالم؟ بس يا عيب الشوم، يا عيب الشوم على اللي بيخون الأمانة. معلم الله وكيلك، أنا بحياتي ما مديت إيدي. صحيح أنا مستلم الحسابات كلها، بس بحياتي ما رح لي بتليك. أنت بعظمة لسانك مستلم الحسابات كلها، يعني الحق عليك، يعني أنت المسؤول. اسمع، أنا صار لي عمر هون بحياتي ما عملتها. الزعيم الله يرحمه كان مسلمني أكثر من هيك شغلات، كان مأمني على حسابات العالم كلها، الشغيلة والجرد وكل شيء. لما اجى المعلم أيوب كمان نفس القصة، سلمني كل شيء. صحيح أنا درويش وعلى باب الله، بس بحياتي بحياتي وعمري ما مديت إيدي على الحرام.